كيفاش حتى انت تبدا صناعة المحتوى في 2025 في خمسة ديال الخطوات. اول خطوه، غادي تختار المجال ولا ال niche اللي غادي تدوي فيه، مثلا الطبخ، ال AI، المونتاج، الى اخره. ما تدويش في كلشي، دوي في داكشي اللي كتفهم فيه واللي كترتاح ليه. ثاني حاجه، من بعد ما تكري profil في كاع les plateformes، فيسبوك، انستغرام، تيك توك، يوتيوب، كاملين، غتحاول انك تصور 50 فيديو. 50 فيديو، علاش؟ انا غنشرح لك. فاش غادي تصور وغادي تحط 50 فيديو، l'algorithme غادي يعرف النوع ديال المحتوى ديالك وغادي يبدا يقترحوا على ناس اكثر. اما فاش كتحط فيديو ولا جوج ولا ثلاثه، كيكون هادشي غير كافي. التصوير، تقدر تصور غير بتليفونك، ولكن غتركز على الاضاءه. ضروري تصور في شي بلاصة اللي تكون مضويه مزيان، اما باضاءه احترافية ولا تصور في الضوء ديال الشمس، خصوصا في الصباح ولا في العشيه، كتكون واحد الاضاءة اللي زوينه. ثالث حاجه، بالنسبة للمونتاج، هادشي على حسب ال content ديالك، ولكن تقدر تمونطي بالتليفون. كاين بزاف ديال les applications اللي زوينين بزاف بحال VN، InShot، CapCut، الى اخره. واهم حاجة في الفيديو هي الصوت. ضروري تسجل بطريقة احترافيه، حيتاش ممكن المشاهد يكمل الفيديو اللي الصورة ديالو ناقصه والصوت زوين، والعكس لا. داكشي باش ركز على الصوت مزيان. واهم حاجة هي الاستمراريه. هذا الفيديو ما كنتش غنديرو، قلت انا براسي مازال المشاهدات هابطين، خليه حتى من بعد، ولكن لا، تايق بلي واحد النهار المشاهدات غادي يوليو طالعين بزاف، غيوليو بملايين، حيتاش مستمر كنبوستي يوميا. هادشي غادي يخليني واحد النهار غنوصل داكشي اللي بغيت. وحتى انت حاول تبوستي يوميا، ما تهتمش بالمشاهدات في الاول، اهتم بالجودة ديال المحتوى ديالك وحاول تطورو، وما تقولش بلي صافي الفيديوهات ديالي زوينين. حاول ديما الفيديوهات ديالك، اي فيديو غتحطو يكون احسن من الفيديو اللي قبل. في التعلم ديالك، اعتمد على يوتيوب، غادي تلقى كلشي. اي حاجة قلبتي عليها غتلقى الناس دواو عليها وشرحوها مزيان بزاف ديال الطرق. اعتمد حتى على ال AI، حاول تدخلو في الفيديوهات ديالك، حيت راه كيعاون بزاف. وصناعة المحتوى عندها واحد المستقبل اللي كبير، كتفتح بزاف ديال الابواب، خاصك غير تبدا. ودابا هاد اللحظة هادي تقدر تبدا. هادشي اللي كاين. خلي لي اي سؤال عندك في les commentaires، وسيفي عندك هاد الفيديو باش ترجع ليه ملي تحتاج، وخلي متابعه باش يوصلك اكثر من هذا المحتوى.